بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أخواتي الكريمات، إخواني الكرام، اليوم غادي نديرو واحد الكيكة بالشوكولات والقهوة. أنا déjà درت معكم واحدة، ولكن هذه طريقة مختلفة. يعني بلا ما نطول عليكم، هذه هي المقادير اللي عندنا. عندنا كاس ديال الزيت، عندنا كاس تاع القهوة، قهوة عادية ماشي سريعة الذوبان، عندنا كاس تاع السكر حبيبات، عندنا رشة ملح، خل، دانيت شوكولا، عندنا خميرة الحلوى من فئة 16 غرام، وعندنا جوج sachets ديال الكاكاو وثلاث بيضات. بسم الله، نبداو بالبيض. هنايا درنا ثلاثة تاع البيضات ديالنا، نديرو هنايا غير رشه ملح صغيرة لتعديل الذوق، نديرو كاس ديال السكر، كاس تاع الزيت، كاس تاع القهوة. بغيتو ديرو هادي، الا ما كانش القهوة ديرو كاس تاع حليب، ومن الاحسن كاس ديال اللبن. نخلطو شوية هاد المكونات، نخلطو هاد المكونات. ومن الاحسن الاخوات ديروا في الخلاط الكهربائي. انا كنبغي ندير هنايا باش كاع الاخوات، يعني كاين اللي ما عندهاش، كاين الاحسن نديرو هنايا. عندنا هنايا دانيت، انا ما كنديرش الاشهار، غير كنقول لكم يعني. نزيدو جوج خنيشات ديال الكاكاو، واللي عندها بالعبار دير جوج معالق كبار. عفوا نسيت ما غاديتهمش معكم، اسفه. غير على حساب دوك الحبيبات اللي كيبقاو صافي. هنا بعد ما خلطنا هذاك دانون شوكولا، غادي نديرو الكاس الاول ديال الطحين، كاس الشاي، هذا هو الاول. المهم كما كان، المهم الكاس يكون كاس شاي، وانتم تعرفوا الاخوات القوام ديال الكيكه كيفاش كيجي. نضيف الكاس الثاني مع خميره ديال الحلوى فئة 16 غرام او جوج نتاع 8 غرام. هنا غادي نخلطو ونشوفو واش نزيدو الطحين ولا ما نزيدوش. هنا الاخوات عندي نص كاس مع مرش ديال الفرينة، نديرو قدامكم باش تشوفوا. يعني تقدر تهز لنا جوج كيسان ونص ديال الدقيق، كيسان ديال الشاي. ماشي نقول لكم ديال العنبه، كاين اللي ما متوفرهاش كاس العنبه، المهم اي كاس تاع الشاي. هنايا الاخوات جوج معالق ديال الخل، كبيتهم هنايا باش ما ننساش. ومن الاحسن الاخوات انا عندي moule دائري، داك اللي كيكون هكا فيه داك مثقوب في الوسط، ولكن كيلصق، يعني اللي ما تبدا كيلصق، يعني مازال ما جبت واحد اخر. يعني ندير غير في هادوك ديال الزجاج اللي عندي كبير عندي صغير، يعني حاولوا تاخذوا شي moule شوية كبير. اخوات اللي عندهم هاد ال moule يديروا هذا، انا هذا جاني صغير وعندي هذا قديم كيلصق. هادو هذاك الشيء باش ندير فيهم حتى ان شاء الله نشري شي واحد. يعني انا غادي ناخذ هذا، حتى هذا عندي الصغار، انا خديت الكبير. اذا غادي اني دهنته بالزبده ورشيته بالطحين، وغادي نكب فيه المزيج ان شاء الله. نهز هاد الفول من هنا، بسم الله. كتجي رائعة الاخوات، غير جربوها. والله يجي عندكم الضيف، يعني على غفلة في الساعة ديروها وتوجد والتزيين اخوات. من بعد غادي نقول لكم اللي يبقى اختياري، من طيب لكم الكيكه داكشي يبقى اختياري عند الاخوات، وانا عرفتهم كاع حادقات ما شاء الله، وغادي يزينوا داكشي زوين. صافي الاخوات كنقادو ال moule وندخلها الفران ومن بعد نرجع عندكم. هاي الاخوات الكيكه نتاعنا طابت. غادي ناخذوا الشوكولاط ندوبوها حجره ونزيدو عندها داك دانون الصغير تاع درهم، نضيفو لها. الاخوات الزين غادي يبقى اختياري، انا هكا غادي ندير هكا وانتم الاخوات الحاجة اللي بغيتو ديروها. كنبغيو نبدلو شوية صافي. هاي الاخوات بعد ما نغطوها كامل بالشوكولاط ناخذ غير هاد vermicelle. انا ديما عندي هادي كنشريها بشي كمية كبيرة، كنخليها غير هاد الكيك. عندي ديك chocolat râpé ولا هادي عجبتني من الشوكولاط كحلة مع هادي، يعني كتبان. نتوما بقى لكم الاختيار، ديروا concassé قوقا ولا لوز ولا كوك ولا خليوها غير هكا اللي متوفر عندكم الاخوات ديروه. انا هادي كنشريها بكمية، نشري كمية بزاف وكنخليها عندي غير هادشي. صافي الاخوات غادي نديرها في الثلاجة تبرد ومن بعد نتلاقاو. اذا ها هي الاخوات الكيكه بعد ما بردات، غادي نقطع معكم واحد الطرف. هكا كتجي الاخوات الشكل ديالها، يعني كتجي زوينة بزاف. هاي الكيكه ديالنا كتجي زوينة وهشيشه الاخوات، يعني غادي تعجبكم وبالصحه والراحة، ونتمنى تجربوها ان شاء الله وتردوا عليا في التعاليق. اذا الى هنا نخليكم اخواتي اخواني، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.